بيت بيك. Yeah. نحكي عن سوريا بلدنا. City 963 راب. الوضع صار خرا، لك بسوريا ما في شي عم ينقرا، لك حتى الدارة صار احمر على اخضر وشي ما بينشرى. حط حالك محلنا بتلاقي وقفت وقلت من بعد احسننا، بس حط براسك مهما كان مهما صار سوريا ما بتنهان. لو انتهى الزمان وانفجر المكان، سوريا معمرة ان شاء الله بتضل خضرة. هالازمة صار فترة عم دم سوريا، لك حرام المي صارت عكرة. روحوا تقاتلوا عليها قاتل، بتلاقي حالك بلحظة صرت بالمقبرة من ورا مجزرة داعش والنصرة. ايه مهما قلت مهما حكيت اكيد ما فيني رجع شهدائك على البيت، بس بقلبي فيني اقوم وقف بقوة وصل كرامة ولسوريا انت عز وشهامة. تعبنا هلكنا بسوريا خلقنا، يعني بسوريا مرنا بدو يضل اسمنا واسم بلادنا عالي ويقولوا ابننا. لك تعبنا هلكنا بسوريا خلقنا. عميد بيك على المايك. روح. سوريا وين كنتي وهلأ وين صرتي؟ كنتي بالنعيم وهلأ بثانية طرتي. يلا قولوا معي كلنا نعمرها، مو كل واحد يسعي لحتى يدمرها. سوريا انتي امي، اسمك انخلط بدمي، لا مسيحي ولا سني، لا علوي ولا كردي، انا سوري اسمي. لك حتى لو شو ما يصير السوري ما بيخون، لا انا عنده ضمير. ذكروا انه البلد بيضل وطننا، يا عالم اصحوا هاي سوريتنا. يا ديك ارجع صحيني، ما بدي مدفع يبكيني. اخ لو ترجع ايام زمان لما نمشي بالحارة نقرا شهيد فلان. يا زمان ارجع مثل قبل، الكل بيساعد بعضه والخير منعم على الكل. كيف كنا وكيف صرنا، ايه يا زمن. بس خلص رح داوي جرحك، لا تبكي يا وطن. سوريا شو تعبنا عليا.